شاء الله يا رب، ان شاء الله ونطلعوا هذا العام شريف ان شاء الله. فيها طلعت العافية. السلام عليكم. Bon هذا كما نقولوا حنا عيد ميلاد سعيد يا سما MC، وهي باينة الصفرة كاع نحبوها. هذه درناها في Beaulieu، نهدوها لهذاك اللي قالنا وين راهي ولاد Beaulieu. هذا ما كان باش نقولوا حاجة باللي Beaulieu les années اللي فاتوا كانوا هما اللي déplaçaw. هذه حاجة اللي نلحقوك message على بالك شكون. وحاجه واحدة اخرى نهضروا على ال club تاعنا ان شاء الله كيما بديناها الفال هدايا، بدينا حاجة تاع فرح، ان شاء الله العام هذا يروح كاع فرح ان شاء الله. ان شاء الله العام هذا اللي نطلعوا، parce que باينة ديال الحكاية بلي حنا ماشي تاع nationale deux، نحينا الحتالات اللي كانوا، ان شاء الله رانا n'avançaw، وان شاء الله نربحوا على جمال مناد ونربحوا على البيرو هذا. وكيما نقولوا حنايا كاينه عفسه حبيت نلحقها ال spectacle تاعك تاع الحراش، les supporters كاع ليدو بلفي لافيجري، خاوتي حبسونا تاع كل واحد وحده. هذه حكاية ناحية العنصرية. وهذه سنة حلوة يا الغالية، وهذا message les joueurs، يا les joueurs حصلوا بينا، ردوا الحراش في بلاصتها كيما كانت زمان. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله l'accession وحصلوا بينا، ردوها كيما كانت ان شاء الله يا رب. واخونا كش ما يزيد يهضر. Bon anniversaire الصفراء، ان شاء الله هذا العام طلعوا. حنا normalement يعرفوا على بالهم كاع الصفراء بلاصة وتاعها وين. حنا ماشي نلعبوا مع ال deuxième division هذوما الحجوط والاخرين، ماشي niveau تاعنا. حنا والله الفوق مع الكبار دايرين اسم، والكبير يمرض و jamais يموت. ان شاء الله هذا العام طلعوا les joueurs نحصلوا بينا. دبروا. هذا message ليكم، ونطالبوا بشركه وطنية، هذا هو المطلب تاعنا الاخر. ان شاء الله.